قالت له: أهواك أهواك بلا أمل، وعيونك تبسم لي، وورودك تغريني بشهيات القبل. قالت له: أهواك ولي قلب بغرامك يلتهب، تدنيه فيقترب، تقصيه فيغترب، في الظلمة يكتئب، ويهدهده التعب، فيذوب وينسكب كالدمع من المقل. أهواك. قالت له: في السهرة أنتظر، ويطول بي السهر، فيسائلني القمر: يا حلوة ما الخبر؟ فأجيبه والقلب قد تيمه الحب: يا بدر أنا السبب، أحببت بلا أمل.